अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। तिल्कद्दारुल आखिरतु नजअलुहा लिल्लज़ीना ला युरीदूना उलुव्वन फिल अर्दि वला फसादा वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन। वजाहदू बिहा वस्तैक़नतहा अनफुसुहुम ज़ुल्मन व उलुव्वा फ़ंज़ुर कैफ़ कान आक़िबतुल मुफ़्सिदीन। ये दो आयात हाताने अल आयताने अल्लताने तलौतुहुमा अलैकुम अहदुहुमा मिन सूरतिल कसस व सानिया मिन हिया अल आयातासिया मिन सूरतिन नमल फल आयाल ऊला मिन सूरतिल कसस व उक़द्दिम लकुम तर्जुमा अल उर्दिया लहा अलान हज़रतु युक़द्दिम तर्जुमा अल उर्दिया लिहाज़िही अल आया मिन सूरतिल कसस। ثم يقدم الترجمة الأردية للآية الثانية التي تلاها من سورة النمل. يقول حضرته إن الحسنة والسيئة والتواضع والتكبر والأمن والحب والفتنة والفساد والطاعة والتمرد وكل هذه الأمور في الحسنة والسيئة نراها في المجتمع. ففي هذه الأخلاق الحسنة والسيئات تخبرنا عن الرحمن وتنشئ علاقتنا به تعالى. والأخلاق الثانية هي من أعمال الشيطان. فكأن هاتان سمتان متخالفتان. إن الحسنات التي أمرنا الله تعالى بها فالشيطان يمنعنا عنها، أما السيئات التي ينهانا الله تعالى فالشيطان يأمرنا بها. فهذه المعصية هي من فطرة الشيطان، فهو قد فطر على المعصية والإباء. كما بين الله تعالى إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
that Satan is certainly يقرأ حضرته الترجمة gracious الأردية God, لهذه الآية. to Allah and rebellious to Allah. وإن الذين يتبعون الشيطان فلا شك أنهم يتعرضون لبطش الله تعالى. فهاتان الآيتان اللتين قدمت ترجمتهما لكم ففيها ذكر نوعان من الناس، أحدهما أولئك الذين هم يتجنبون التكبر والفساد فهؤلاء هم عباد الرحمن، والنوع الثاني هم أولئك الذين يظلمون ويفسدون في الأرض وهم يتكبرون فهؤلاء هم عباد الشيطان. فلهذا إن الله تعالى حسب سنته المستمرة هؤلاء هم يصلون إلى عاقبتهم السيئة. فمن سوء حظ بلدنا باكستان، فإنني أمامي الآن وفي العالم الذين يسمعون خطابي كثيرون معظمهم باكستانيون وهم يسمعون خطبتي، فإن بلدنا الذي أغلبية سكانه المسلمون، فهذا البلد اليوم في قبضة وصار هذا البلد رهينة في أيدي هؤلاء الذين لا يعملون بالأعمال التي أمرنا الله تعالى بها، هم لا يموتون إلى ذلك بصلة. أما الأعمال التي نهانا الله تعالى عنها فهذه الأعمال متفشية هنا وموجودة. فهذه الطبقة هي مستولية ومسيطرة على الساسة ورجال الحكم، فهؤلاء هم آخذة هؤلاء رجال الحكم في براثنها. فنتيجة لذلك نرى كل يوم ونرى ونطلع على هذه أحداث الفساد والقتل وسفك الدماء، بل يجب أن نقول إن النظام بأسره سواء كانوا الساسة ورجال الحكم فأبو عامة الناس فكل هؤلاء استبقوا بسبقة هؤلاء المفسدين. فمنذ نشوء باكستان إلى يومنا هذا إن خلفاء المسيح الموعود هم ظلوا يلفتون انتباه الساسة وعامة الناس إلى أن يتنبهوا من هذه الطبقة الظالمة المتمردة التي في أي شكل يؤدي بالبلد إلى التطرف الديني. فإن الشعب وعامة الناس هم لقلة علمهم وبراءتهم ولحبهم للإسلام هم يتعرضون ويقعون في فخ هؤلاء المتطرفين. ثم إن الفقر والإفلاس هو أيضا لم يترك فرصة لهؤلاء الفقراء للتفكير. أما رجال الحكم والساسة فهم لمصالحهم الشخصية هم ينشئون العلاقات ويعقدون صفقات مع هؤلاء المتطرفين الدينيين أو تركوا لهم المجال فليفعلوا ما يشاءون. فالآن في حسب رأي هؤلاء الساسة لا يستطيعون أن ينجحوا هؤلاء الساسة بدون إنشاء العلاقة مع هؤلاء. فكل حزب يحسب ويظن أنه لا بد من إنشاء العلاقة مع هؤلاء رجال الدين، وبدون ذلك لا يمكن أن يتطور هذا الحزب. فهم عن عمد وقصد هؤلاء هم يولون هؤلاء المتطرفين أهمية بالغة، وبسبب ذلك ظهرت هذا الفساد والفوضى في باكستان، وهذا في تزايد. أما المنظمون وأصحاب المناصب هم أيضا مضطرون، فقد أصبح الوضع صعب جدا لدرجة أن الجيش على الحدود
هم أيضا two things. They also أمام هؤلاء الإرهابيين والمتطرفين لم يبقى لهؤلاء الجيوش أي قيمة. ففي هذه الأوضاع السيئة هناك فقط أحمدي فقط الذي يضطرب ويقلق بسبب هذه الأوضاع، لأن البلد الذي حصلنا عليه بتقديم التضحيات الجليلة في الأرواح والأموال، فهذا البلد هو قد سقط في هدن هؤلاء المتمردين والمفسدين المتمردين والإرهابيين، فهذا ما آل إليه مآل هذا البلد. فصحيح فإن كان في ظاهر رغم بذل الجهود والمساعي إن الأحمديين هم لا يستطيعون أن يعملوا شيئا لتنجية هذا البلد من براثن هؤلاء الظالمين، لكن حب الوطن هو يقتضي من كل محب الوطن الأحمدي، وهذا من واجب كل أحمدي باكستاني أن يدعو لسلامة البلد. مهما كان أهل الوطن وأهل البلاد هم يعتبرون أنفسهم أوفياء ببلادهم، فهؤلاء هم مهما اتهمونا بأننا غدارين وخونة لا، فهؤلاء هم يمارسون علينا أنواع المظالم والاضطهاد، لكننا رغم ذلك وفاء بمقتضيات حب الوطن لابد أن نظل ندعو لسلامة الوطن. وإذا كان هذا البلد إذا كان يمكن أن يخلص البلد من هذه العاقبة السيئة فدعوات الأحمديين فقط. إن العالم الخارجي هو أيضا يشتد يوما بعد يوم ضد الباكستان، وفي الداخل في الأوضاع الداخلية أيضا الفساد والفتنة والإرهاب متفش، فهؤلاء هم يقتلون ويسفكون الدماء ويشعلون النيران في عقارات البلد، فهكذا هؤلاء يضعفون البلد. فمن أي حب هذا، من أي نوع هذا الحب للوطن الذي نراه في هؤلاء الإرهابيين المتشددين المتطرفين؟ لا شك أننا الأحمديين أقصد أشد أردة للمظالم الذين يسعى لغصب حقوقهم، فليس لنا علاقة بالحكومة أو السياسة. فهذه الأمور من قلة عقل هؤلاء الدنيويين الذين يحسبون ويظنون أن الجماعة الإسلامية الأحمدية بما أنها منظمة لهذا قد تكون قابضة على الحكم، أما نحن فلا، ليس لنا أي رغبة في الأمور الحكومية في باكستان ولا في أي بلد آخر من بلاد العالم، غير أننا رغم لكوننا أهل البلد وأهل الوطن لأي بلد، فنحن نحب هذا الوطن حيثما يسكن أي أحمدي، وكل أحمدي يتمنى أن يكون وطنه بارزا في العالم، ولهذا هو يسعى ويدعو لذلك، ويجب أن يدعو كذلك. وكل أحمدي حسب على مستوى الشخصي وأحيانا ينتمي إلى حزب سياسي، فهناك بلاد كثيرة إذا هناك المسلمون الأحمديون هم يخدمون الوطن بمشاركتهم في هذه الأحزاب السياسية، كما يلعبون دورا مهما